السلام عليكم ومرحبا بكم. نتمنى تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة يا رب. مساء الحب، مساء الورد والياسمين على أغلى وأحلى حبيبات على قلبي. اليوم جبت لكم حلوة الترك اللي فيها كاس جلجلان. أنا عندي الجلجلان هذايا السمسم، الجلجلان هو السمسم. عندي الجلجلان القهوي ماشي نحمصو، انا درتو في المقله شغل نحيلو هذاك الندى parce que انا نديرو في الفريجيدير شغل مندي كيما نقولوا، نحمرو شوية ماشي نحمصو، non ما نحمرو ما نحمصو، شغل نسخنو شوية ومن بعد نرحيه مليح، نرحيه مليح لازم حتى يخرج الزيت تاعو كيما شفتو شغل بدا يتواسى. وعندي كاس زيت، تقدر ça dépend الجلجلان، كاين اللي يشرب الزيت وكاين اللي لا لا، ça dépend الجلجلان. انا عمرت كاس ودرت، شوفوا شحال درت، بقالي فيه ربع كاس، ونحرك بال bras mixeur هكذا كيما تشوفوا. هذه الطحينه انا ساعات نشريها، mais هاد المرة راني خدمتها انايا. هذه يقولوا لها الطحينه، السمسم والزيت، الجلجلان هو السمسم. عمرت كاس تاع هذيك الطحينه، وعندي كمية تاع اللوز ولا الجوز ولا البندق اللي عندك. انا عندي مخلط، عندي كاس حليب غبرة، كاس sucre غبرة، sucre glace، ونديرو قيس 4 مغارف عسل. هنا هاد العسل كانت ثقيلة حتى سخنتها باش كملت لي الرابعة، هذيك هي الكمية اللي كانت عندي تاع العسل. voilà 4 مغارف نديرهم في النار ونخليهم يتقالوا كيما نقولوا. هادوك الربعه يولوا قيس كيما نقولوا 2 مغارف برك، نديرهم على النار قليله ونقعد نحرك فيهم باش ما يحرقوليش. نحرك ونحرك حتى نحس باللي ولات لي الكمية صغيرة، كمية زعما كيما نقولوا نقصت بالنص. voilà نخليها de côté، voilà هكذايا شوفوا نخليها de côté ونجوز نكمل نحضر حلوة الترك تاعي. هذه الحلوة الترك. عندي كاس حليب غبرة كيما شفتوا voilà، وكاس sucre glace، سكر غبرة. voilà هكذا كما كتشوفوا نخلطهم هكا، ندير لهم قريصه شوية، شوفوا كمية صغيرة تاع الملح درتها في يدي باش تشوفوها، ما ديروش كمية كبيرة، كمية صغيرة تاع الملح برك. ومن بعد ندير هذيك الطحينه كما شفتوا هكذا، ندير هذيك الطحينه ونخلط هذا واش فيها، ونخلط ونخلط وندير هذاك العسل اللي كما درتو في الاخر هكذا. شوفوا المغرفه الاولى ومغرفه الثانية، ونحرك هذا الشيء كاع يديك. لازم تستعملي يدك باش يدخل كلش بعضو البعض كما نقولوا. على هكايا ونحرك نحرك نحرك نحرك، parce que ولا حركتي بالمغرفه راه كيما شغل ما تدخليش كلش في كلش، لازم تخلطي بيدك باش كلش يتخلط مليح. voilà كيما كتشوفي الصورة واضحة. كيما قلت لكم هاد حلوة الترك هايلة هايلة ومليحه، يعني ديريها في الدار ما كي تسحقي حلوة الترك في رمضان، parce que في رمضان يتيليزيو بزاف حلوة الترك. كي تزيد المراة النافس نديروها مع الطمينه. المهم حلوة الترك نستعملوها بزاف. هذاك المكسرات اللي كانوا عندي كما شفتوا، انا كانت عندي كمية صغيرة مخلطه، درت papier cuisson، papier cellophane في السنيوه كما شفتوا في ال plat تاعي هكا كما شفتوا، وغطيته كاعيتك ودرت هذاك المكسرات هذوك، ومن بعد رميت هذاك الخليط تاعي. voilà كما كتشوفوا، ونسي نسقم له الوجه تاعو، parce que هاد الجهة هادي نسيي نسقمها مليح ونضغط، نعبز مليح، نضغط فيها مليح للتحت كما كتشوفوا هكا باش تحكم la forme تاع ال moule، والوجه تاعها يكون هذاك الجهة التحتانيه تاع اللي فيها المكسرات. voilà هكا نغطيها كما كتشوفوا، نغطيها كاع يديك باش ما كيما نقولوا ما تتواساش، باش كي. كي تكون مغطيه تكون مليحة هكايا، تخرج لك مليحة. voilà هكا شوفي، زيدي سكميها كاع يديك كيما كتشوفي، وخليها حتى الغدوه من داك، غدوه من داك ونحيها من ال moule. voilà انا نحيتها من ال moule، سمحوا لي. voilà الصورة واضحة، اي حكمه روحها، mais ماشي يعني يابسة يابسة، non، نقولوا كيما نقولوا شغل مطاطيه. voilà هكذا. شتو كاس تاع الطحينه واش خرج لي هاد ال moule هذا، يعني كمية لاباس بها، ماهيش عالية عالية بزاف، ماهيش مبلاطيه، يعني مليحة. voilà هاي لك هاي الكمية هذه، شوفوا كيفاش راني قسمت لكم نص، يعني جات هايلة وما شاء الله جات. يعني شوفي هاي لك، ماشي تقولي بلي يابسة ولا تعبزيها بيدك. حلوة الترك هكذا تندر، يعني هذا هي الاخر برك. يديروا لهم محسن هما زعما تيك باش ما تخسر لهمش، يديروا لها المحسن وما نعرف، mais حنايا في الدار نديروها هكذايا، يعني هايلة كما كتشوفي اختي. ان شاء الله تجربيها وتنجحي فيها، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.